أن من أعظم أسباب ذل الأمة وهوانها وسيطرة الأعداء عليها هي الذنوب والمعاصي والمخالفات. ما سمعتم في غزوة أحد كان في بادئ المعركة النصر والتمكين لأولياء الله، وبعد أن فر المشركون انقلبت رحى المعركة رأسا على عقب. ما السبب؟ السبب ما أخبرنا البراء بن عازب رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم لما خرج إلى أحد أمر 50 من الرماة أن يبقوا على جبل الرماة ليحموا ظهر المسلمين، وأمر عليهم عبد الله بن جبير رضي الله عنه فقال لهم: إن رأيتمونا تخطفنا الطير فلا تبرحوا مكانك، وإن رأيتمونا غنمنا فلا تشاركونا، أمر بالبقاء. فلما دارت رحى المعركة وسقط من المشركين من سقط ولاذ المشركون بالفرار هاربين، ظن الرماة أن المسلمين قد انتصروا وقد رأوا جيش المسلمين وهم يأخذون الغنائم، فقال قائلهم: الغنيمة الغنيمة يا قوم. فقال عبد الله بن جبير: لا تبرحوا مكانكم، فإن النبي عليه الصلاة والسلام أمركم ألا تبرحوا مكانكم. فقالوا: إنما كان مراد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أن نحمي وظهر المسلمين، وقد أظهره الله على المشركين، فلا داعي للبقاء، فلنشاركنهم الغنيمة. فنزل 40 من الرماة وبقي 10، وكان خالد بن الوليد قبل إسلامه يتحين الفرصة على الرماة ثم يستدير من خلف جيش المسلمين لينقض على الجيش الإسلامي. فلما رأى أن الأعداد قد تناقصت وأنه لم يبقى على جبل الرماة إلا القلة القليلة، انقض عليهم خالد بن الوليد فقتلهم، ثم استدار من وراء جيش المسلمين فقتل من قتل، ودارت رحى المعركة من جديد، وانقلبت نتيجتها رأسا على عقب. على إثر هذه المخالفة قتل 70 من خيار الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم. على إثر هذه المخالفة كسرت رباعية النبي عليه الصلاة والسلام. على إثر هذه المخالفة دخلت حلقة المغفر في وجنتي النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. على إثر هذه المخالفة سقط النبي عليه الصلاة والسلام في حفرة. على إثر هذه المخالفة كاد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أن يقتل. على إثر هذه المخالفة حلت الهزيمة بالجيش الإسلامي، وفيهم صفوة الخلق محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.